أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا ورافعك पढ़ना है ठीक है إذ قال الله إذ قال الله लाम को लाम मुशद्दद के साथ मिला के पढ़ा إذ قال الله إذ قال الله يا عيسى يا عيسى إذ قال الله يا عيسى إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك إني متوفيك إني متوفيك إني متوفيك ورافعك ورافعك إلي إلي ومطهرك ومطهرك من الذين من الذين नून को ला मुशद्दद के साथ मिला के पढ़ा من الذين كفروا आज हम इतना ही पढ़ेंगे। ये सूरत आल इमरान आयत नंबर 55 का कुछ हिस्सा हमने पढ़ा है, मिला के पढ़ते हैं फिर से। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़ि'ुका इलय्या व मुतहिरुका मिनल लज़ीना कफ़रू إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।